هي الزوائد الانفيه تبعك؟ هلا شو جاب الزوائد الانفيه على بالك بعد نص الليل؟ انور اشكرك، راح علينا 30 مليون ليرة. 30 مليون ليرة من وين؟ نزل علي الالها وقال لي على رقم النمرة الربحانه. وان شاء الله نسيتي لي الرقم. لك ليش انا لحقت اسمعه؟ لسه ما حكوا الرقم، كنت حضرتك عم تشقى. يبليني بقتلي، ان شاء الله بيدعسني قطار. لك انا غبي، مو بس غبي، بدي حرق حرق بمازوت، مو بمازوت، ببنزين. سلامة قلبك عجوة، إيه النمرة كلها و30 مليون فدا رجلك. لك شو فدا رجلي؟ شو هالحكي اللي عم تحكيه قال فدا رجلي؟ بتعرفي لو ربحنا 30 مليون وين صرنا؟ كنا صرنا فوق الريق. ايش بعرفني بقى عجوة، صار اللي صار، شو نعمل؟